إذا السلام عليكم. بالنسبة لتصحيح ديال هاد التمرين عندنا لو نوايو دو راديون. عندنا هو الراديون سو ديزانتيغري يعني كيتفتت بوغ دوني لو نوايو ديال رادون Rn. Question الأول: écrire l'équation de cette désintégration et déterminer le type d'activité radioactive. إذا هنا غادي نديرو l'équation. إذا السؤال الأول طالبين منا l'équation. دونك عندنا الراديوم 226، زد ديالو هو 88. طرا لي ديزانتيغراسيون او بيان كيتفتت نعم بوغ دوني لو نوايو دو الرادون Rn. عندها 222، عندها في زد 86 بلوس واحد بارتيكول، يعني كاين واحد ليميسيون ندير واحد البارتيكول اللي حنايا معرفينهاش. دونك غادي ندير نسميها بي، عندها ا و زد. دونك حنايا لي لوا دسودي راه منحافظة هنايا، كاين لا كونسيرفاسيون نتاع ا و لا كونسيرفاسيون نتاع زد. دونك اشنو غادي ندير دابخي لي لوا دسودي نعم. اذا عندنا هنايا لوا دسودي اللي هو لوا دو كونسيرفاسيون. شنو كيكون عندنا ا اللي هو 226 كيأتينا 222 زائد ا هو 88 تعطينا 86 بلوس زد. دونك هنا غادي نخرج ا و زد. دونك ا هي 226 ناقص 22 هي 4 و زد هو 2. اذا هاد البارتيكول هادي اللي عندها 4 و 2 فهي الهيليوم. إذا الهيليوم. دونك نوع التفتت هنايا. إذا تيب داكتيفيتي. إذا لو تيب داكتيفيتي هو ألفا. علاش؟ حيت كاين عندنا ليميسيون نتاع الهيليوم، بارتيكول الهيليوم. دابا غادي ندوزو لكيسيون دو. عطينا لو طون دو دومي في اللي هو تي ان دومي، عطينا فيها هي 1620 سنة. دونك السؤال رقم 2 تي ان دومي اللي عطينا هي 1620 سنة. دونك طالبين منا في الكيستيون عطينا التعريف لا ديفينيسيون نتاع لو طون دو دومي في. إذا هنا خصنا نديرو التعريف ديالو. إذا نكتبو التعريف ديالو ديفينيسيون. دونك دومي في اللي كنرمزو ليه ب تي ان دومي، فاش يكونو هي المدة الزمنية. إذا ندير واحد العينة شونتيون راديو اكتيف، يعني واحد العينة مشعة. اش يكون هو المدة الزمنية اللي خاصة باش يتفتت النص نتاع العينة. إذا باش يتفتت النص ديال العينة سي لا دوري اللي خاصنا باش قلنا يتفتت النصف ديال العينة او باش دو هاكيل. يعني إلا كانت عندنا في لانستون تي زيرو ان زيرو، شحال غيبقى عندنا ا لانستون تي ان دومي هو ان زيرو على 2. نومبر دو نوايو راديو اكتيف قسموه على 2. إذا ان زيرو على 2. دونك كنكتبو ان ديال تي ان دومي هو ان زيرو مقسوم على 2 اولا ا زيرو ولا لا ماس. إذا تي ان دومي هي المدة اللي خاصة باش يولي يتفتت النص ويبقى النص، ولا المدة الزمنية اللازمة لاختفاء نصف النواة عينة، يختفي النصف ديال العين.
إذا هذا بالنسبة للديفينيسيون. من بعد قالك دوني ليكسبريسيون ديالها اون فونكسيون دو لاندا. إذا حنايا تي ان دومي كتساوي إلين ديال جوج على لاندا، هادي العلاقة ديالها. من بعد غادي يقول لينا احسب لاندا. إذا هذا بالنسبة لجوج واحد، هنايا جوج جوج، خصنا نحسبو قالك ديدوير لا فالور دو لاندا. دونك غادي نحسبها من هنايا. دونك لاندا اون لاندا تساوي إلين ديال جوج على تي ان دومي. مزيان، ثم نحسبوها إلين ديال دو تي ان دومي ديجا عندنا فيها 1620، هي 1620 سنة. دونك شحال تعطينا هادي؟ أربعة فاصلة ربعة وعشرين، سبعة وعشرين، عشرة أس ناقص ربعة سنة موان زين، حيت لتحت بالسنة الفوق بالسنة موان زين. إذا هنايا بالنسبة للسنة، وممكن نحسبوها بالسكوند. دونك غادي ندير إلين ديال جوج، إلين ديال جوج مقسومة على 1620 مضروبة في سنة شحال فيها من نهار، فيها 365 مضروبة في النهار شحال فيه من ساعة، فيها 24 ساعة، شحال فيها من ثانية 3600. إذا هكدا غادي نحول، إذا هكدا غادي نحولو للثانية موان زين. دونك 1620 غادي نحولها للأيام، يعني 365 يوم. دابا نحولوها للساعات، ثم نحولوها للثواني. النتيجة كالتالي، هي 1.3567 في 10 أس ناقص 11 سكوند موان زين. إذا هادي بالثانية موان زين. دونك حسبناهم بجوج. إذا دابا حسبنا لاندا، هي بالسنة موان زين، هي بالسكوند موان زين. وغادي نقول لكم علاش حولنا للسكوند موان زين، حيت غادي نحتاجوها هنا في الأسئلة. دابا السؤال 3، السؤال 3 هنايا الانستون تي كتساوي زيرو. عندنا واحد الشونتيون، هي واحد العينة. هاد العينة لا ماس ديالها هي ام زيرو 0.1 غرام. ها هي ليشونتيون ديالنا، فيها لا ماس ام 0.1 غرام. فيها النواه اللي هما انستابل، اللي هما الراديوم. إذا هنا فيه الراديوم، لا ماس ديالها هي ام زي زيرو. هادشي كاملو الانستون تي زيرو يساوي زيرو. مزيان، دابا هاد العينة راه فيها ان زيرو، عندها لاكتيفيتي ديالها اللي هو ا زيرو. صافي. إذا نشوفو دابا السؤال اشنو طالبين منا. ديتيرميني، يعني 3 ديتيرميني اللحظة تي ان اللي خاصة باش 15% نتاع هاد ليشونتيون يتفتت. إذا لا دوغي اللي خاصنا باش 15% ديال هاد ليشونتيون تاع العينة انها تفتت. فوالا نعم. دونك هنايا غادي ندير العلاقة ديالنا اللي هي ام دو تي كتساوي ام زيرو اكسبونونسيال موان لامدا دو تي. دونك هنايا حنايا كنقلبو على، دونك هذا كيسيون 3 السؤال 3. إذا كنقلبو على لانستون تي ان، دونك غادي ندير هنايا تي ان ديالنا تي ان ام زيرو. هادي ام زيرو هادي فكتمثل 100%، 100%. شنو هي 100%؟ هي واحد. حنايا باش تفتت 15%، شحال غادي يبقى مازال ما تفتت من 15%؟ دونك نديروها بالآلة الحاسبة. 100 ناقص 15 هي شحال؟ 85% اللي مازال ما تفتتش. يعني باقي هنا 85%
المية مازال مشع، يعني مازال انستابل. و ام زيرو قلنا هي 100% اللي هي 1 اكسبونونسيال موان لامدا فوا تي 1. دونك هي 85 على 100 يساوي اكسبونونسيال موان لامدا فوا تي 1. غادي نديرو هنا إلين و هنا إلين. إلين ديال 85 على 100 يساوي إلين اكسبونونسيال موان لامدا فوا تي 1. هنايا إلين مع الاكسبونونسيال غادي تنزل لامدا فوا تي 1، و هادي غادي نقلبوها باش تعطينا ناقص إلين ديال 100 على 85. حيت هنا قاعدة في الرياضيات اشنو كتقول؟ ملي كيكون عندنا إلين دو أ سور بي كيساوي موان إلين دو بي سور أ. عندنا الحق نقلبوهم، و إلين ديال اكسبونونسيال نتاع واحد العدد راه هو داك العدد، والعكس اكسبونونسيال نتاع إلين نتاع واحد في راه هو في. دونك داكشي اللي درنا هنايا كنقلب على ناقص مع ناقص غادي نختزلو بها. دونك يبقى عندي تي ان. تي ان شحال كيساوي؟ هو هذا إلين نتاع 100 على 85 مقسومة على لامدا، وغادي هكذا غادي نحسبوها. هنا غادي ناخد لامدا، هنا غادي ناخد لامدا اللي حسبت ديجا بالسنة. هاهي دونك غادي ندير تي واحد تساوي إلين ديال 100 على 85 مقسومة على لامدا اللي عندي ديجا بالسنة هي 4.27 10 أس ناقص 4. إذا النتيجة إلين ديال 100 مقسومة على 85 مقسومة على 4.27 في 10 أس ناقص 4 هي 380 سنة. 380 سنة اللي خاصها باش يتفتت 15% فقط من العينة. إذا تخيل معايا شحال خاص باش يتفتت 100% ولا 99%. إذا فقط لتختفي 15% نحتاج إلى 380 سنة. مزيان، إذا هي 380 سنة. مزيان، دابا سنمر إلى السؤال الموالي. كيستيون اللي تابع 3 ديتيرميني ان زيرو، يعني هاد ان زيرو اللي قلت لكم العدد النووي اللي كاين نتاع الراديوم هنايا في هاد ليشونتيون هو ان زيرو. كنقلبو عليها وهما عاطينا في المعطى فقط لا ماس ام زيرو. إذا باش نجاوبو إذا رقم السؤال هو 3-2. إذا بالنسبة لهاد التمرين هذا غادي نصيفطو، غادي نلقاوه مع الفيديو. دونك عندنا ان زيرو هي اش كنقلبو. إذا حنا عندنا واحد العلاقة نتاع لا كونتيتي دو ماتيير خصنا نكون ضابطهم. عندنا ام زيرو فهي لا ماس ام زيرو سور لا ماس مولار. إذا خصني نحسب هادي هو الأول. إذا لا ماس شحال عندنا فيها؟ إذا لا ماس عندنا فيها 0.1. نمشي ندير هنايا 0.1. لا ماس مولار هي 226. وهكذا غادي نحسب لا كونتيتي دو ماتيير 0.1 226 هي 4.42 في 10 أس ناقص 4 مول. دابا حسبنا لا كونتيتي دو ماتيير. من بعد غادي ندوز للعلاقة الأخرى اللي هي ان زيرو فتساوي ان صفر مقسومة على لو نومبر لا كونستانت دافوكا
دافوكادرو. هاد العلاقة مهمة. إذا عندنا دابا العلاقة الأولى هي، عندنا العلاقة الثانية هي. دونك من هادي غادي نجبد ان زيرو. دونك هنايا قلنا دونك ان زيرو يساوي هذا في هذا، لا كونتيتي دو ماتير فوا لا كونستانت دافوكادرو. التطبيق العددي. لا كونستانت دافوكادرو هي 6.02 في 10 أس 23. إذا النتيجة، إذا قلنا ديك 4.24 لا كونتيتي دو ماتير اللي خرجت لينا ديجا هي، غادي نضربها في 6.02 فوا 10 أس 23. إذا النتيجة هي 2.66 في 10 أس 20، يعني نتاع نويو ديال الراديوم. إذا هاد ليشونتيون، هاد العينة هادي اللي عندها لا ماس ام زيرو اللي هي 0.1 غرام، يلا تخيل معايا شحال هو العدد اللي فيها ديال ان زيرو، هو 2.66 في 10 أس 20 نوية نتاع الراديوم كاملة مشعة. هادشي في لانستون تي زيرو. إذا نفهم هنايا عندنا دابا جوج علاقات راه مهمين هما. دابا سؤال ثلاثة كالكولي لاكتيفيتي أ0. إذا هنايا ثلاثة بغاو لاكتيفيتي اللي هو أ0. دونك هنايا أ0 شحال كيساوي؟ هو لاندا فوا ان زيرو. هادي قاعدة. أ0 هو لاندا فوا ان زيرو. هاد لاندا هادي فين هي اللي غناخد؟ عقلت حسبت معاكم جوج، وحدة بالسنة موازن والاخرى بالسكوند موازن. دابا غناخد هادي اللي بالسكوند موازن. شفتو دابا علاش حولنا السكوند؟ حيت ضروري هاد العلاقة باش تخدم بها خص هادي تكون بالسكوند موازن. دونك غادي ناخد شحال عندي فيها 1.356 في 10 أس ناقص 11. إذا نكتبو هنايا 1.356 في 10 أس ناقص 11 ضارب ان زيرو. هاهي ديجا حسبناها 2.66 في 10 أس 20. إذا النتيجة، إذا هاد ان زيرو كاع مازال محيدتها من الآلة الحاسبة، فيكفي فقط نضربها في لاندا اللي هي 1.356 عفوا فوا 10 أس ناقص 11. إذا تعطينا التبع علمية 3.612 فوا 10 أس 9 في 10 أس 9. الوحدة ديالو البكري بيكا. فالبيكا هذا كيعني تفتت واحد في الثانية، واحد بيكا. إذا هنا بالنسبة للسؤال الأخير طالبين منا عدد النواة لو نومبر دي نوايو غاديو أكتيف اللي مشعة في لانستونس تي ان. حنايا في لانستونس تي زيرو، هذا السؤال اللي طالبه في لانستونس تي زيرو عندنا 100% نتاع النواة مشعة، يعني ان زيرو هي 2.66 في 10 أس في 10 أس 20 اللي هو ان زيرو اللي عندنا في لانستون تي زيرو. هاي دازت واحد المدة، يعني لانستون تي ان إلا عقلتو راه قالو لينا هنايا في لانستون تي ان تفتتات 15%. إذا 15% هاهي، هاد 15% ولات مستقرة. شحال بقي مازال ما مستقرة؟ 85%. هاد 85% مازال راديو أكتيف مشع. دونك حنايا كنقلبو على ان ديال هاد تي ان دو تي ان شحال كتساوي؟ دونك ان دو تي ان كتساوي 85 على 100 من ان زيرو.
دونك هي التطبيق العددي 85 على 100 مضروبة في n0 ديجا عندنا هو 2.66 في 10 أس 20. 85 100 مضروبة في 2.66 في 10 أس 20. هي النتيجة 2.26 في 10 أس 20 نوية. مازال ما مستقر بهذه الطريقة.